المهم نبداو على بركه الله. مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا اننا نطرقوا لمدرسه جديده من سلسله فيديوهات اشنو ندير من ورا الباك اللي كتهم جميع التلاميذ ديال البكالوريا وحتى الناس اللي عندهم اتيستاسيون ديال 2 في شي يونيفرسيتي ولا في شي فاكولتي، حتى هما كيعرفوا لي زانفورماسيون على كاع المدارس العليا اللي كاينه في المغرب. دونك غادي نبداو اول حاجه، اول مدرسه اللي غادي نبداو بها هي لانسام. هاد لانسام احنا دوينا على لانسام في الفيديو السابق. لانسام تقريبا بحالها بحال لانسام. الفورماسيون ديالها غادي ندويو عليها، طريقه الولوج ديالها حتى هي كتشابه معاها، وحتى الدبلوم اللي كتاخذوا منها كيتشابه مع الدبلوم ديال لانسام. دونك نبداو اول حاجه طريقه الولوج. بالنسبه لطريقه الولوج لهاد المدرسه هذه، اول حاجه كتحكم النقطه ديالك. كيف قلنا النقطه ديالك هي اللي كتحكم النقطه. كيفاش لانسا لانسام كيفاش كياخذوا النقطه بحال لانسا، حتى هما كيشدوا لك الوطني كيضربوه كياخذوا ب 75%، وبالنسبه للجهوي 25% باش يلقاو لك واحد النقطه اللي هي كتخول لك الولوج. بالنسبه للنقطه حتى هي على حسب الشعبه واش انت علوم رياضيه ولا علوم تجريبيه ولا باك بروفيسيونيل ولا جيني الكتريك جيني ميكانيك. دونك بالنسبه لنقطه الولوج، بالنسبه للعلوم الرياضيه كتراوح هذيك النقطه ما بين 14 و 15، ما بين 14 و 15. الانترفال ديال النقطه ما بين 14 و 15. اخر مره كانت 14 ونص، كانت 14 ونص بالنسبه للعلوم الرياضيه. بالنسبه للعلوم التجريبيه النقطه شويه طالعه على لانسا، طالعه عليها النقطه 17 25، 17 25 بالنسبه للانسام، طالعه شويه على لانسا كيف كتلاحظوا لا قارنتوا ما بيناتهم. بالنسبه لجيني الكتريك جيني ميكانيك وباك بروفيسيونيل حتى هما 17 25. صافي مفهوم؟ حتى هما النقطه ديالهم شويه طالعه بالنسبه للولوج. شكون اللي خلى هذه النقطه انها تطلع؟ هو عدم تواجد بزاف ديال لانسام في المغرب. عندنا غير جوج، في جوج ديال الاماكن كاينه لانسام. المكان الاول اللي كاينه فيه لانسام هو كازابلانكا، والمكان الثاني هو مكناس. كاينه انسام مكناس وكاينه انسام كازابلانكا. مزيان. دونك هاد المدرسه هذه كتعتمد على الانتقاء زائد الكونكور، انتقاء زائد الكونكور، ضروري ولا بد كونكور حتى هي بحال لانسا. دونك الكونكور اشنو كيتحط فيه؟ الكونكور فهو ما كيكونش على شكل كيسام بحال لانسا، كيكون كتابي، كتخرج تمارين في الفيزياء وفي الرياضيات بطبيعه الحال. المده اللي كتراوح في هذاك التمرين كتكون من ساعتين حتى لساعتين ونص، من ساعتين حتى لساعتين ونص في كل ماده. المات كيعطيوك ساعتين ونص تخرج فيه، والفيزيك كيعطيوك ساعتين ونص. دونك ضروري ولا بد انك خاصك تبريباري الكونكور ديال لانسام الا بغيتي تدخل ليها، ولا بغيتي تكون من المحظوظين انك تدخل لهاد المدرسه اللي هي مدرسه عليا، وراه هي معروفه في الناسيونال وحتى في الانترناسيونال. الدبلوم ديالها معترف به. بالنسبه للاماكن قلنا هي كازابلانكا ومكناس. وبالنسبه للفورماسيون فهي باك بلس 5، باك بلس 5، كتاخذ انجينيور داتا بحال لانسا. الدبلوم ديالها ما غاديش نقولوا بلا انه هو احسن من ديال لانسا، ولكن الدبلوم ديالها فورماسيون زوينه. علاش؟ حيت راكم عارفين بلي كتكون ليطابليسمون فيها واحد لي بروف مزيانين، كتكون الفورماسيون حتى هي مزيانه، وعلى حسب انت اين جيني درتي، اين فيليير درتي. بالنسبه لي فيليير اللي كاينين 4 ديال لي فيليير في لانسام. صافي مفهوم؟ كل مره كل عام كتقدر تزاد، كتزاد فيليير. ولكن بالنسبه لي فيليير اللي كاينين لحد الساعه كاينه جيني الكتريك، كاينه جيني ميكانيك، كاينه جيني انفورماتيك، وكاينه جيني سيفيل. جيني سيفيل هي اللي كيعتبروها في لانسام هي الطوب، وهي مني كتاخذ هذيك مني كتاخذ 2 ديالك كتكون خاصك تكون جايب مزيان باش تدخل لها. كيفاش كدوز الفورماسيون؟ دابا لا دزنا كيفاش كدوز الفورماسيون جوج، شوف جوج عامين. الاولانيه كتكون بريباراتوار، العامين الاولانيه كتكون بريباراتوار.
شنو هي العامين الاولانيه؟ كتقرا فيها جميع لي موديول كيف ما قلنا دوك العامين اللي كيكونوا بريباراتوار كيكونوا بحال كلاس بريبا ام بي، يعني كتقرا فيها يعني المات، كتقرا فيها الفيزيك، كتقرا فيها الانفورماتيك، وكتقرا فيها يعني حتى بعض اللغات بطبيعه الحال. دونك من بعد هذيك العامين كدوز للسيكل دانجينيوري اللي قلنا كيف قلنا 3 سنين. 3 سنين في السيكل دانجينيوري، يعني السيكل دانجينيوري ديك الساعه كتختار واش انت جيني انفورماتيك ولا جيني ميكانيك ولا جيني الكتريك ولا جيني سيفيل، يعني باش تكمل هذيك 3 سنين ديالك باش تاخذ ديبلوم ديالك اللي هو ديبلوم دانجينيور داتا. دونك طرقنا يعني النقطه، طرقنا يعني الاماكن اللي كتواجد بهم، طرقنا كيفيه الولوج يعني الامتحان كيفاش كيدوز، يعني المده الزمنيه وشنو هما المواد اللي كيحطوهم في الامتحان. طرقنا كذلك يعني الفورماسيون، يعني فهي باك بلس 5 كتدخل ليها بالباك يعني بطبيعه الحال، وتقدر تدخل ليها يعني بالدوغ ولا بالدوست ولا بالدوت، يعني بواحد لاتيستاسيون ديال 2 زون اللي كتاخذها وكتدفع الكونكور. وهذيك لاتيستاسيون بطبيعه الحال اللي كتخص الناس باك بلس 2 خاصها تكون جايبها بمونسيون وما يكونش فيها اني دو ريزيرف، يعني تكون فاليديتي لي موديول ديالك في هذيك العامين كاملين، يعني ما تكونش يعني ديك العامين يعني مخلي فيها شي موديول بطبيعه الحال، حيت هما ما كيقبلوش الناس اللي كيكون عندهم الريزيرف. دونك حنا طرقنا لهذا الشيء كامل. دابا غادي نطرقوا المشاكل يعني اللي غترد بالك منهم مني غادي تكون دخلتي للانسام. بطبيعه الحال الانسام خاصك تكون يعني جامع راسك ديال بصح باش تقرا. علاش؟ حيت عندهم واحد السيستم اللي صعيب في القرايه. سيستم بطبيعه الحال موديولار، يعني عندك لي موديول ديالك خاصك تفاليديهم. الفاليداسيون بطبيعه الحال عندهم على 12، يعني تفاليدي كل موديول. السيستم عندهم في الكومبونساسيون في شكل، يعني خاصك ضروري ولا بد انك تكون محمر باش تكمل هذوك لي موديول. فهذيك العامين الاولانيه مخلي لك عام واحد، عندك الحق في عام واحد اللي تقدر تعاود فيه اللي كيتسمى اني دو ريزيرف، تخلي فيه شي موديول مثلا شاط لك شي موديول ما فاليديتيش، كتخليه عام كامل كتضيعوا على قبل موديول واحد. دونك كدوز للسيكل دانجينيوري من بعد باللي كتفاليدي لي موديول كاملين في ديك 3 زون حتى هي ديال السيكل دانجينيوري اللي هي ديال الفورماسيون، يعني كيعطيوك عام واحد. صافي مفهوم؟ مني كتوصل العام الخامس كتقرا 6 شهور، و6 شهور كدوز ستاج وكدير بروجي دو فان ديتود ديالك، ومن بعد داك بروجي دو فان ديتود كتاخذ الدبلوم ديالك اللي هو دبلوم انجينيور داتا. هذاك الدبلوم انجينيور داتا يعني كيخول لك لا ختيه، يعني كتعتبر بحال واحد الماستر، يعني ايكيفالون ماستر، يعني كيخليك انك دير دكتوراه يا اما في لانسا، يعني يا اما في لانسام يا اما في شي ايطابليسمون اخرى اللي تقدر يعني اي ايطابليسمون تبغي دير فيها الدكتوراه ديالك كتدفع عليها وكدوز الكونكور ديالك باش دوز الدكتوراه. دونك هادشي كامل اللي قلنا هو فيما يخص لانسام، يعني هادو كاع لي زانفورماسيون، يعني النقط اللي كتخول لك الدخول ديالهم. الكونكور ديالها ضروري ولا بد انك خاصك تبريباري ليه مزيان، حيت لانسام ماشي سهله في الكونكور ديالها، حيت ماشي كيو سي ام كدوز امتحان يعني في المات وفي الفيزيك في داكشي اللي قريتي في البكالوريا. دونك بالنسبه للانسام هادشي غيكونوا هما لي زانفورماسيون اللي غنعطيكم كاملين. الفرق ما بين الانسام ولانسا ما كاينش فرق كبير، يعني غير هي اللي يخلي داك الفرق ما بين النقطه ديال لانسا وما بين النقطه ديال لانسام هو ان لانسا كاينه 12 وحده في المغرب، واما لانسام كاينين غير 2. دونك هما كيكونوا المقاعد محدوده، يعني الا كانوا المقاعد محدوده يعني خاص النقطه تكون بطبيعه الحال عاليه باش الناس يجيبوا واحد النقطه باش يدخلوا. دونك خاص ضروري ولا بد انهم يطلعوا ديك لا نوت باش المقاعد يكون محدوده لهذوك الناس اللي يعني المتفوقين. بالنسبه للانسا راه كاينين بزاف في المغرب، كل وحده يعني فيها لي فيليير كيف ما درت لكم في الفيديو السابق، يعني حطيت لكم لي فيليير اللي كاينين في كل انسا ديال المغرب. بالنسبه للانسام راه لي فيليير اللي كاينين يعني في الانسام الكازابلانكا تقريبا هما اللي كاينين يعني في الانسام مكناس، يعني ما كاينش فرق بيناتهم. دونك هذا غتكون هما لي زانفورماسيون كاملين على المدارس يعني
لينسا ولينسام يعني والفرق بيناتهم. الا كان عندكم شي سؤال يعني بخصوص لينسا ولا لينسام خليهم ليا في الكومونتيرات يعني، وبارطاجيو مع صحابكم هاد المعلومات باش هما يعرفوا اشنو يديروا من بعد البكالوريا، وما نبقاش دايخ وما نبقاش يعني تالف اشنو غادي ندير مورا باك واشنو خصو يكون عندي باش ندخل لواحد المدرسه ديال المهندسين. دونك هادو هما جميع لي زانفورماسيون والمعلومات اللي جمعتهم من ناس كيقراو في هذيك ليطابليسمون. نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. حاولوا تخليوا لي يعني جميع التساؤلات ديالكم باش نجاوب عليهم ان شاء الله في فيديو اخر.